ماشيين كده في ساعة رضا، نازلين نقول يا رب راضينا. لا لا مش قادرة، لازم اصور بقى مع القمر ده. صباح الفل يا حاج. وحضرتك طيب؟ عامل ايه؟ تعالى ممكن اصور مع حضرتك؟ ممكن اصور مع حضرتك؟ طب هصور معاك. تعالى، كفايه ضحكتك الحلوه دي. تعالى. اسمك ايه يا حاج؟ حاج اسمي جمال. عم جمال. رايح على فين؟ ما اعرفش بقى اي حاجه في الدنيا، ما بسمعش، ما مش فاهم حاجه. طب مين عايش معاك يا عم جمال؟ ما بقول لك اهو ما في. مفيش حد؟ مراتي بقى وعيالي. مراتك وعيالك؟ فين؟ في البلد. وانت قاعد لوحدك؟ طب بتعمل ايه هنا؟ انا قاعد نايم باكل وبعمل اكل وباكل وبنام. ليه مش قاعد معاهم في البلد؟ ما اروح فين؟ ماليش شغلانه ولا عشان يودي. ربنا يديك الصحه يا عم جمال. تعالي يا رب. قولي عندك كام سنه؟ عندنا 57 67. 67 بتخنصر في 10 سنين. ايوه لسه صغير. نجوزك بقى، نجيب لك عروسه؟ عايز عروسه؟ لا تمام، حلوه، كل سنه وانت طيبه. ألف سنه وانا طيبه. وحضرتك طيب يا حبيبي. كنت بتشتغل ايه؟ انا كنت بشتغل براد خراطات. تمام. زمان خراطات الحنفيات والحاجات دي. طب بتصرف منين دلوقتي؟ بتصرف منين دلوقتي؟ اخواتي بيساعدوني. اخواتك؟ طب مين بيعمل لك اكل شرب؟ مين؟ بعمل كل حاجه، ما فيش حاجه ما بعرفش اعملها، اتعلمت من امي عشان قعدت معاها 35 سنه. شاطر. اتعلمت كل حاجه. هسقف لك سقفه كبيره. الله الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، دينك رقم ربنا يكرمك يا عم جمال. يخليك يا ربنا يبارك لحضرتك. بتحب تتفرج على التلفزيون؟ تلفزيون؟ لا. عشان اسمع. طب بتتسلى ازاي؟ حاجه بتاعت ربنا ولا افتكرها. لا حضرتك بتتسلى ازاي؟ ما بتزهقش؟ تروح قهوه؟ لا بنزل اقعد شويه على القهوه كده، هو ساعه هوا طالع، اكتر من كده لا. عندك اصحاب؟ لا ما بتصاحبش حد. ما بتصاحبش حد؟ امال بتلعب طاوله مع مين؟ ايه؟ بتلعب طاوله مع مين؟ ولا مع حد، بروح اقعد على القهوه كده اهوت. العب معاك طاوله؟ العب طاوله، العب اي حاجه. ماشي اوكي. ماشي يا رب. طب يعني ايه رضا؟ عارف يعني ايه رضا؟ يعني ايه؟ ما اعرفش. ما تعرفش؟ الرضا بتاع رضا ربنا. ايوه ربنا سبحانه انك راضي. ايوه ربنا تعالى. طيب ايه اكتر حاجه بتحصل بتراضيك وبتفرحك؟ ماشي ربنا تعالى يا رب. لا ايه الحاجه اللي بترضيك او بتفرحك بتخليك مبسوط؟ بتاع مش عارف ايه اللي بيفرحني، اي حاجه بقى. اي حاجه بتفرحك؟ ربنا يرضيك يا عم جمال. تعالى يا رب. ولادك بيكلموك؟ انا ما بسمعش التليفونات. ما بتسمعهمش اصلا؟ طب مش بيجوا يشوفوك؟ هما بيجوا على عارفين الميعاد بتاعهم ولا انا باجي فيه. ربنا يحنن قلبهم عليك يا عم جمال، ورمضان مبارك عليك وعلينا يا رب. ربنا يبارك لك. وانا بقى كده بما ان عشان انا شفت ابتسامتك الحلوه انا شفتها، فقلت لازم اسجل معاك وهقدم لك هديه ماشي من مؤسسه ديارنا واس ام اي 1 ومنصه اس ام اي 1. تمام؟ هتشيلها ولا ابعت حد معاك؟ دي من مؤسسه ديارنا بالتعاون مع منصه اس ام اي 1. كل سنه وحضرتك طيب. لا انت كده مش هتعرف تشيلها، اخلي حد يشيلها لك. كل سنه وحضرتك طيب. السلام عليكم، مع السلامه، رمضان مبارك.